مباراة مثل ما قلت مباراة صعبة ومهمة، ونعرف احنا وندرك كلاعبين هذه أهمية هذه المباراة. أعتقد اللاعبين قدموا يعني واجبات تكتيكية عالية، لكن خاننا يعني الشوط الثاني اغلب اللاعبين تعبوا. هذا التعب اللي اثر عليك. اكيد يعني تعرف توقفات الدوري، يعني هواي امور يعني صعبت علينا، عكس الفرق اعتقد كانت يعني بالتمرين متواصلة، دورياتهم متواصلة، لكن الحمد لله والشكر اللاعبين جميعا ادوا اداء جيد، الحمد لله والشكر قدرنا انه ناخذ 3 نقاط مهمة. الهدف كان المشاركة وتجريب اللاعبين، انتم كلاعبين بعد الفوز اليوم غير طموحكم؟ لا، هو هذا طموحنا احنا، انه يشارك عدد اكثر من اللاعبين في البطولة. يعني انت ما تريد انا ما نرفع الضغوطات. اللاعبين يعني انه يشاركون اكثر من اللاعبين، هذا خيار المدرب كان. الجميع يعني يدخل الى ارض 11 لاعب يدخل الى ارضية الملعب يعني بمستوى عالي، لان اللاعب يمثل منتخب العراق، مو اي لاعب يمثل منتخب العراق، مثل ما قلت لك يعني مسؤولية كبيرة عليه تكون. اكثر شيء تحدث به ارنولد بين الشوطين بيناتكم؟ يعني عقلية الفوز اكيد احنا حاضره من اول دقيقة عندنا، حتى لو يعني نلعب هو ركز عليها اكثر. اكيد عقلية الفوز والضغط العالي من بداية المباراة مثل ما شفت، اعتقد طبقوا اللاعبين، طبقوا الواجبات بصورة يعني عالية. ورسالتك للجمهور؟ اكيد هم جمهورنا حاضر بقوة، ونتمناهم ان شاء الله بعد اكثر.